صار لي من على بكره عم فكر اذا بدي زعل حدا بزعل مرتي او بزعل مرت عمي. سؤال كثير صعب وما قلت له جواب. anyway خلينا نبلش وبعدين بنشوف. اليوم رح اعمل تشيز كيك، بس مش حيلا تشيز كيك، تشيز كيك تبع مرتي اللي بحبه كثير، تشيز كيك تبع مرت عمي اللي ما بسترجم اقول اني بحبه كثير. تشيز كيك 1 versus تشيز كيك 2، هيك بتكون عملتوا ريسيتين out of millions of recipes online، بس رح ننقي اثنين كل واحد بنقي لعبه اللي يعملها. يلا تشيز كيك تشالنج ببلش هلا. ريسيتين يمين يمين وشمال. خليني افرجيكم الفرق بين الاثنين وانتم بتنقوا لعبالكم تختاروها. رح نبلش بهيدي الميله. بالتشيز كيك نمبر 2 استعملنا لبن، لبنه، شويه حامض، شويه طحين، فانيلا، 3 بيضات، سكر، اكيد البسكوي، مربى، واستعملنا مربى وطنيه لبنانيه اللي هي مربى نجاص. وهون اذا انتبهتوا في عنا كيري. ما استعملنا فيلادلفيا، الكيري فيها نكزة حموضة تانية، وإذا ما لقيتوا فيلادلفيا بالسوق هيدي هي. بأول ريسيت المكونات هن زبدة وسكر، بيضتين مش 3، في فاني، ستارتش أو أميدون، هون في عنا جبنة فيلادلفيا، عنا قشطة تبع نسلة 2، ورح نستعمل مربى الفريز، وانتوا إذا بدكم فيكم بدل حيلا مربى تستعملوها أو تستعملوا شوكولا. 2 ريسيبيز مختلفين كتير، هيدي بدها تقريبا 45 دقيقة، هيدي بدها تقريبا 25 دقيقة، فرح نبلش بوحدة قبل الثانية بفوتوا ورا بعضهم على الفرن. على الندى بنبلش بالباز، حط البسكوي، بنزيد الزبدة وبنطحن. تقريبا 3 دقايق تينطحنوا كلهم. رشة زيت أو زبدة، بنمدهم بإيدينا أول شي، نرجع بناخد معلقة تنقدر نعبي الكاف مظبوط، وهلا بتحطوا جواتها 18 حبة كيري. رجعنا بنزيد البيض، الفانيي، ونبلش خفق. لبن، اللبنة، حامض، طحين، والسكر. حمينا الفرن على 175 درجة، رح نحطه بده تقريبا نص ساعة، بس عندي نصيحة لكم كتير ضروري تحت هالصينية تحطوا صينية تانية، لأنه البعض تبع التشيز كيك فيها زبدة كتير، ولما تبلش تحمى بالنار ببلش ينقط الزبدة، وإذا نقط بكعب الفرن الدخنة والروايح بالبيت بده نظيف. خلصنا من عند أمي، هلا عندي يجي ستيك، زبدة، مرش الصينية، نعمل الكراست. إذا انتبهتوا هون في زبدة أقل، ببين من اللون من التكستشر. بنبلش بالفيلادلفيا، عم نخفق الفيلادلفيا، رح نزيد بيض وفاني، قشطة، منزيد السكر والنشا. هون بنعوز نمد بالمعلقة لأنه في فرق بالكونسيستنسي، أسمك بكتير. شو حلوين عقده طلعوا قديش حلوين. مربى نجاص حبة حبة منقوعين بقطراتهم. واو، سكرهم بياخد العقل. بدهم لفة خبزة، شوي جبنة بيضة، رح نستعملهم تنعمل فيهم توبينج تبع التشيز كيك. يلا
على البلندر. ما بدها شيء، مثل ما هي. بلندر اقل من 10 ثواني. مربى الفراز لانهم مشدودين ما فيهم كتير مي، اقل من 10 ثواني وبيكونوا جاهزين. ما بدهم غلي، ما بدهم شيء زياده، ما بدهم جيلاتين. تشيز كيك ندى اخذ 50 دقيقة على 175 درجة. التشيز كيك تبعولي رح ياخذ حوالي 50 دقيقة على 210 درجة. من بعد ساعتين بالبراد صاروا جاهزين وريدي ينفكوا. نقصهم، نستكشفهم، ونشوف اللايرنج تبعهم. مرتي، حماتي، مين رح يربح؟ رائع رائع رائع، لايرنج كتير حلو، محمص نكزة على الطراف. سو اكسايتد نقصه. السمك كمان محمص منيح، مبين هيك فيري ايري، فيه هوا اكتر. واو، اكسايتد نقص. رائع، سميك، غني، عظيم. هيدا أول واحد. أرق شوي، أبيض أكتر، دنس أكتر، شادد على حاله أكتر، كمان القرشة من تحت، شكله كتير حلو. قاسي شوي من فوق، قرشة صغيرة من تحت. بيرفكت. سويتنس على القد، طالع طعمة المربى بالاخر، كريم تشيز كتير لذيذة، ميكس كتير لذيذ، خفيف لانه نزد له لبن ولبنة، قرشة من تحت، زبدة عم تحسوا فيها، فيري نايس. كريمي اكتر، سلس اكتر، فريز من فوق عظيمة، زبدة عم تحسوا فيها. بلشت الفيديو بسؤال كتير صعب. مرتي، حماتي، ما بسترجي اقول عن حدا عاطل، اثنيناتهم بعقده. بس فضلت ابو مرتي. فيني ضلني بالبيت.